هاني رجعت. الرجوع يبدأ من قبل المطار، من اللي تاخذ القرار. هاني رجعت، الإحساس اللي تعيشه من داخل، تتنفسوا، تتوحشوا وترجع له. الرجوع مش مجرد فعل، الرجوع للنهج اللي تبنت فيه الذكريات، للبساطة والديتايات. للكلام اللي ما تفهمه كان بالتونسي، تمشيش ما تجيش، تمشيش ما تجيش لعرس اختي، الغطسة الفجاري وعشوية في وسط الدار، وهات ما كلاوي، هذه تونس اللي تداوي. الرجوع للناس الملاح، للضحك للصباح، حوس وقول سول وجول وقول هاني رجعت. رجعت لنهار لحد اللي ما يسكر فيه حد، رجعت للميمة اللي تخمم فينا ديما، راجعة باش نرجع ونرجع لك ديما.